قاول شرد. شنو؟ تعال. شلون الصحة؟ مبارك. لا لا ويريد يباوسني يعني فوق. ها؟ شلون شلونك؟ مبارك. نتمشى هنا، منين طلعت نرجع لمكانك اللي طلعت منه، شلونك؟ شو تشتغل؟ تك تك. تك تك؟ ايه. شبي وجهك محترق؟ لا من الحب. يعني؟ من الحب. حب. من الحب؟ ايه. حب هذا حب الشباب وكذا لو ايه. والله. ايش ساعة تطلع؟ العصر. بس العصر؟ ايه. ليش؟ احسن، على البرودة. يعني افضل؟ على الافضل احسن من الشمس. ما متزوج؟ لا لا. عندي مع الزواج هي عندنا صغار. صعبة عليك؟ لا مو صعبة، بس صغار بعد نتونس هاي، مو مال زواج. لا هو اللي يتزوج غير يتونس، اللي ما يتزوج شلون يتونس ما ادري. شاب بعدني. ها؟ شاب بعدنا نتونس.